بيقولوا ان عندنا الصعايده في مصر ناس جدعان جدا وكل حاجه، لكن عناديين شويه، يعني مخهم لما يصمموا على حاجه بيعملوها كده لكده. فبيحكى ان اتنين صعايده واحد عندهم نفس الارض، يمتلكوا قطعه ارض واحده، واحد فيهم حب يزرع الارض دي ملوخيه والتاني حب يزرعها باميه، اتخانقوا مع بعض. لو يعني ما دام واحد صمم رايه على حاجه يبقى اتعملت. فواحد فيهم قال له عجل انا كده اهو، تاني قال له مخ انا كده اهو، عجل انا كده اهو، مخ انا كده اهو، قالوا لبعض ما دام كده اهو خليها كده اهو، لا زرعوها ملوخيه ولا زرعوها باميه. احنا عندنا اتنين من الصعيد، من سوهاج، ده الصعيد الجواني خالص، هم اللي هيغنوا الاغنيه دي بما انهم صعايده، الا وهم التوأم هشام ومحمود. ونشوف ونشوف الأغنية دي هتتعمل ازاي. كده هو مخني كده هو ومدام كده هو خليها كده هو